إني وجهت وجهي لله فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. الله أكبر. سنة. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. ربنا لك الحمد. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. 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 الله أكبر. الله اللهم اغفر لي هينا اللهم اغفر لي وميتنا وميتنا وشاهدنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا وصغيرنا وذكرنا ذكرنا وأنثانا. وانسانا. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. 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 الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم
عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد حمدا كثيرا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا فيه الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى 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 الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي حينا حينا وميتنا وميتنا وشاهدنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا صغيرنا كبيرنا وذكرنا ذكرنا وأنثانا إنسانا اللهم من أحييته منا ومن توفيته على الإيمان وتوفيته على الإسلام. الإسلام. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى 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 سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله درود شريف. أكبر. التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات الطيبات. والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله. عبده ورسوله. درود شريف. درود شريف. اللهم صل على اللهم صل على محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. دعاء مسورة. غير مسؤولا. اللهم إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب لا يغفر الذنوب إلا أنت إلا أنت فاغفر لي مغفرة فاغفر لي مغفرة من عندك عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.